وحلقة خاصة واستثنائية بكل ما تحمله الكلمة من معنى. النهارده في الجزء الثاني هيكون ضيفي وضيف حضراتكم كابتن محمود وادي، اللاعب الفلسطيني المحترف في صفوف المقاولين العرب، ومن قبلها كان في بيراميدز والعديد من الأندية المصرية. حوارنا النهارده انطلاقا من أهمية الكورة والرياضة كقوة ناعمة مؤثرة. كل واحد بيجتهد يحاول يقدر على قد ما يقدر يعني يساهم بشكل أو بآخر، وللكلمة قوة وعنفوان شديد. وإيمانا بكل ما سبق، حلقة النهاردة يمكن هتاخد منحى شوية مختلف، لأنه هذه الحلقة وتحديدا حوارنا مع وادي سيتم إذاعته ولأول مرة على القناة الصوتية الثانية مترجم إلى الإنجليزية، في محاولة وسعي دؤوب من قطاع الرياضة بالشركة المتحدة والشركة المتحدة الأم لتدويل القضية الفلسطينية واستخدام كل السبل المشروعة في إيصال الأصوات. وادي لمن لا يعلم أسرته بالكامل في قطاع غزة، ويوميا مهددين تحت أصوات القصف المستمر للعدوان الإسرائيلي واستهدافه للمدنيين الفلسطينيين. علشان كده النهارده الحوار هيبقى مهم. الدور اللي احنا بنعمله انه البث المباشر او المقاطع اللي هتبقى خارجه من هذا اللقاء هتبقى باللغه الانجليزيه. دوري عملته في الحته دي، دورك تعمله في اعاده نشر كل ما يخرج من هذه الحلقه، لانه النهارده وادي هيقول كلام في منتهى الاهميه. النهارده ماتش بخماسيه، تعالوا نشوف الاهداف. الزمالك افتتح مدرسه الفن، عنوان تقليدي، ده اسمه ده عنوان تقليدي، الزمالك افتتح مدرسه الفن والهندسه. بس هو من كتر ما هو ما يعني تقليدي، تقدر تقول ان ده سلوجان نادي الزمالك في الاداء المميز. تعالوا نشوف الخماسيه بتاعت الزمالك النهارده امام سموحه، واللي كان موقفه صعب جدا النهارده. سموحه يعني فرقه الزمالك النهارده فايقه. بص، ده الاول مصطفى شلبي حته تايكوندو، بس في الجون في ايه ما فيهاش كلام. ده الاولاني. ثم زيزو في الدقيقه 13. انا هقف على فكره، انا عارف انت عايز ايه يا عزيزي المشاهد الزملكاوي، جاي لك فيها. بص الجون الحلو بتاع زيزو، يخرب بيت جمال الكوره وحلاوتها في رجلك يا اخي، تلز ولا فنجان قهوه الصبح على الريق. يا روقان الكوره وحلاوتها في رجله. وشيكابالا ده اللي تلاقي له الاغنيه يقول لك ايه، كل ما تكبر تحلى وتصير احلى واحلى. مش صح الاغنيه بتقول كده؟ بص المزاج الرايق، وبص اللمسه الهاديه، وبص تعالى وديك، وتعالى جيب الكوره كده، وتعالى وصلك. هتلاقي الشيكابالا في كل بصمه او في كل كوره في الملعب بصمه. وتيجي تقول لي اصل شيكابالا كبر، واصل شيكابالا ما اعرفش ايه. يا باشا ده شيكابالا ظلمنا وظلم نفسه لما الحلويات دي ما ظهرتش من زمان، لما الكرة الحلوة ديت ما متعناش بيها من زمان. لكن انت بتكلمني 37 سنة وبالحلاوة دي؟ 37 سنة. بصوا يا جماعة، انا راجل جاي من المدرسة بتاعت الله الكرة حلوة يتسقف لها. بص الجمال والحلاوة، يا خبر ابيض يا جماعة. مرايات، مركبين مرايات الاتنين في ظهرهم. ادي يا عم، ارجع لي. الجون ده حلو، الجون ده حلو، الجون ده حلو، الجون ده حلو، الجون ده حلو. طب حلو. يا سلام عليكم، يا سلام عليكم. تعالوا نشوف شيكابالا قطع السبرنت ده. يا سلام، ده احنا في الدقيقه 49 من الشوط الاول. يا جدع عجوز، يا جدع، يا جدع يبطل كوره يا جدع. والله العظيم ثلاثة. انا احب الكوره، لما احب لعيب الكوره لما يرد هو بنفسه. ده السبرنت اللي قطعه شيكابالا في الدقيقه 50 من الشوط الاول. صدق يا جدع رجليه ما شايلهوش. تصدق على الفرقه؟ النبي احلى على في الدنيا.
ما تشوف الاداء الحلو. لما تشوف الاداء الحلو لازم في الكوره تقول الله، هي الكوره كده يا جماعه. ويقول لك والصمت في حرم الجمال جمال. اتفرج واتبسط. احنا معشر اللي بيحبوا الكوره، يحبوا في الكوره الحاجات الحلوه اللي فيها. واحنا للاسف بص الجماعه، احنا للاسف المصنع عندنا شويه بيشطب، بيطلع بالقطعه خلاص. فدي من القطع بتاعت زمان، شيكابالا ده من القطع بتاعت زمان اللي الحمد لله مستمر لحد النهارده. ف يا مزاجك يا عم شيكابالا، دلعتنا وبسطتنا وبسطت الناس النهارده في ماتش كوره كله اداء ممتع وكله حلويات. اون تايم سبورتس بقول لك مبروك، كانت معركه انتخابيه بتدل قد ايه ثقه الجمعيه العموميه وجمهور نادي الزمالك في كابتن حسين لبيب بصفته واحد من ابناء نادي الزمالك بالتاكيد. يعني الحمد لله طبعا المجلس كله بيتقدم بالشكر لاعضاء الجمعيه العموميه اللي اقتنعوا بكلامنا وامنوا بالفكر بتاعنا، وانا كلنا يعني شايفين الحمد لله نتيجه الانتخابات كانت فروقات يعني قويه جدا، ما اقدرش اقول لا. فبالتالي يعني احنا بنشكر يعني كل اعضاء الجمعيه العموميه، بل بالعكس بقى دي حتى مسؤوليه كبيره علينا ان هم اقتنعوا بكلامنا. فاحنا ان شاء الله بنوعدهم ان كل اللي احنا قلناه قبل الانتخابات ان شاء الله هنحاول بقدر الاستطاعه ان احنا ننفذه. هو بقول بنحاول بقدر الاستطاعه لان يعني ما فيش حاجه مضمونه، انما كل شغلنا شاغل هيبقى ان احنا ننفذ كل وعد وعدنا بيه الجمهور العظيم واعضاء الجمعيه العموميه. شايفين دايما جمهور نادي الزمالك في المدرج او على السوشيال ميديا بيطالب كابتن حسين لبيب بحل ازمه فك القيد والتعاقد مع صفقات جديده ان شاء الله في الشتاء المقبل من اجل عوده نادي الزمالك للمنافسه مره اخرى. بالتاكيد عند حضرتك خطه في هذا الامر. بالتاكيد عندي خطه ان النهارده في الشوط الاول كاسبين 3-0. لا حضرتك حلو جدا. لا ما لهاش دعوه بالوش، هي لها دعوه بالفكر. فخلينا نقول ان شاء الله بطمن الجمهور كله فرقتكم قويه والسكواد بتاعنا كويس جدا، هنحاول نحافظ عليه وندعمه. ده اللي اقدر اقوله كتصريح، انما ان شاء الله كلنا يعني ورا فريق الكوره ويشرفنا دائما فريق الكوره. تحديات كبيره بتواجه كابتن حسين لبيب ومجلسه بالتاكيد في الفتره المقبله، اهمها فرع 6 اكتوبر، اهمها فك القيد، اهمها تطوير النادي انشائيا واجتماعيا. ما احنا اتكلمنا في الكلام ده كتير بقى قبل الانتخابات، عايزين بس الاول كده ربنا يكمل الماتش ده على خير ان شاء الله، وبعد كده اما ندخل مجلس اداره كاول اجتماع، لان احنا اتفقنا بعد كده هيبقى كله داخل الغرف المغلقه. هنعمل مثلا يمكن بعض اللقاءات سريعه عشان برضو الناس كلها يعني نشكر الناس كلها، وبعد كده نقعد نشتغل من اهم الملفات اللي انت ذكرتها، وكلها محطوط لها البلانز بتاعتها. فان شاء الله ربنا بس يكرمنا ونقدر نحققها ان شاء الله. رساله لجمهور نادي الزمالك وعهد جديد ل4 سنوات مقبله تحت قياده الكابتن حسين لبيب. تاكدوا ان مجلس اداره يعرف تماما حجم وقدر جمهور نادي الزمالك، بل بالعكس احنا معتمدين اعتماد كلي على جمهور نادي الزمالك، لانه جمهور عظيم وطول عمره واقف ورا فرقته. فاحنا اعتمادنا الكلي على الله سبحانه وتعالى، ثم الجمهور، ثم اللاعبين والجهاز، ثم مجلس الاداره. اعزائي مشاهدي اون تايم سبورتس في كل مكان، معانا الكابتن احمد سليمان عضو مجلس اداره نادي الزمالك. برحب بحضرتك في اون تايم سبورتس، بقول لك مبروك. بالتاكيد ثقه الجمعيه العموميه في نادي الزمالك في حضرتك ليها معنى كبير. الحمد لله، كرم من عند ربنا طبعا، تأييد وتقدير من جماهير الزمالك على مستوى السوشيال ميديا واعضاء الجمعيه العموميه. الرقم الحمد لله لا ادهوني، وده حصل برضه في انتخابات 2022 و2017، فده وسام على صدري فعلا. يا رب اكون انا جدير بيه في المرحله. الحمد لله انا اثبتت قبل كده وعملت حاجات، لكن ان شاء الله في ال4 سنين الجايه اكون انا قد المسؤوليه دي باذن الله. تاريخ حضرتك الكبير كلاعب كوره وكمدرب، بالتاكيد نادي الزمالك بالتاكيد يعني ملف كره القدم في ايد حضرتك. بتوعد جمهور نادي الزمالك ايه في ازمه فك حظر القيد وابرام صفقات جديده للفريق الاول لكره القدم ان شاء الله؟ انا بحترم مجلس الاداره طبعا، وان شاء الله مجلس الاداره النهارده اول يوم لنا تجمع
الفتره الجايه المكتب الاداره مجلس اداره، ونحط نظام وسيستم لكره القدم، وكل المشاكل الكوره مش على مستوى الكوره بس، في كل القطاعات، وهتطلع للنور ان شاء الله الفتره الجايه في نادي الزمالك. بالتاكيد جمهور نادي الزمالك متعطش مره اخرى للعوده للبطولات والمنافسه من جديد. بالتاكيد حضرتك يعني في خطه لاداره نادي الزمالك من حيث الجهاز الفني، هل مكمل؟ هل هيكون في بعض التغييرات وابرام الصفقات الجديده للاعبين؟ نادي الزمالك للالعاب الرياضيه هيفضل نادي الالعاب الرياضيه، نادي الزمالك نادي بطولات. كل تركيزنا ان احنا نعيد البطولات تاني نادي الزمالك على مستوى جميع الالعاب الفرديه والجماعيه ومنها كره القدم.